السلام عليكم جميعا. درس جديد عن شرح جميع أدوات الأركتيل بوكس. في هذا الفيديو سيتم شرح جميع صندوق أدوات تحليل الإحصاء الجغرافي موجود عندنا هون، بالإضافة لمجموعة الأدوات. عندنا 5 مجموعات أدوات، بداخل كل مجموعة عدد من الأدوات، ومجموع هذه الأدوات في عندنا جدول إكسل فيه جميع الأدوات مع وصف كل أداة، بالإضافة إلى اسم ومسار كل أداة. عندنا اسم الأداة باللون الأحمر، عندنا هون مجموعة الأدوات، وهون عندنا صندوق الأدوات. طبعا عدد هدول الأدوات 24 أداة. أي شخص يرغب بالحصول على هذا جدول الإكسل الخاص بصندوق أدوات التحليل الإحصائي الجغرافي، بتعليق على الفيديو اليوتيوب سيتم إرسال رابط، من خلاله سيتم إرسال رابط فيه طريقة التنزيل. طبعا سيتم تعريف الصندوق ومجموعات الأدوات، وأيضا يفضل مستوى فوق الأساسي في برامج الأرك جي اس لفهم طريقة وشرح هذه الأدوات. نرجع على الأرك ماب. موجود عندنا هذا الصندوق الأدوات التحليل الإحصائي الجغرافي، سيتم الشرح من خلال موقع JS4We. ننتقل إلى الموقع من خلال أي متصفح، نكتب فوق js4we.com، بفتح عنا هاي الواجهة الأساسية للموقع. طبعا هذا الموقع مهم لكل مهتم في نظم المعلومات الجغرافية الجي اس. موجود عندنا دورات مجانية مستوى مبتدئ ومتوسط ومتقدم، بالإضافة إلى تنزيل برامج مثل الأرك جي اس والأوتوكاد والكيو جي اس والجلوبال مابر والسيفل 3 دي. أيضا موجود عندنا صندوق الأدوات الأرك تول بوكس، بالإضافة لجميع الأدوات داخل برنامج الأرك تول بوكس. كذلك في عندنا مقالات ودراسات في نظم المعلومات الجغرافية ومعلومات جغرافية. نبدأ الشرح. في عنا تعريف الصندوق. طبعا احنا بنروح على الارك ماب عشان نفهم شو المقصود بهذا الصندوق. بنروح على بروبرتيز، بنقوم بنسخ الاسم او كتابته في ايقونة البحث في هذا الموقع. نضغط على انتر، بيظهر عندنا خيارات. في عنا شرح بالانجليزي وفي عنا شرح في العربي. بنروح على الشرح في العربي افضل. نضغط على صندوق ادوات التحليل الاحصائي الجغرافي، بيفتح عندنا المقال الخاص بشرح هذا الصندوق. موجود عندنا التنقل السريع، في عندنا جميع مجموعات الأدوات. بننزل لتحت شوي، في عندنا تعريف عن صندوق أدوات التحليل الإحصائي الجغرافي. طبعا باستخدام هذا الصندوق يمكننا بسهولة إنشاء سطح السيرفيس أو خريطة متصلة اللي هو الراستر كونتينوس. وإنشاء السطح والخريطة المتصلة بتكون من خلال طبقة نقطية يعني بوينت. طبعا شو المقصود بالخريطة المتصلة؟ لو دخلنا عليها بنكون على مقال بيحكي عن البيانات النقطية الراستر داتا. وفي عنا في التنقل السريع طرق عرض البيانات النقطية. بنلاحظ عنا انه في عنا نوعين لطرق عرض البيانات النقطية الراستر داتا، اللي هي بيانات متصلة وبيانات متقطعة. البيانات المتصلة او الخريطة المتصلة مثل خرائط الارتفاعات الدم وخرائط درجات الحرارة وخرائط الموائمة المكانية. طبعا شو المقصود في البيانات المتصلة؟ اللي هي بتكون تتكون من بند واحد، وبكون جميع الخلايا في البيانات النقطية بتكون متقاربة من بعض. طبعا عشان ننتج هيك خرائط متصلة بنقوم بعمليات التحليل الإقحام أو الانتربوليشن، اللي هي ملء الخلايا غير معروفة القيمة ببيانات جديدة بناء على النقط أو بناء على الخلايا المحيطة المعروفة قيمتها. فهيك احنا بنقوم بإنشاء بيانات متصلة. نرجع على المقال الخاص بشرح صندوق التحليل الإحصائي الجغرافي. أيضا من خلال صندوق أدوات التحليل الإحصائي الجغرافي موجود عندنا مجموعة الأدوات. في عندنا أول مجموعة أدوات اللي هي الإقحام، نقدر احنا نقرأ عنها، بالإضافة لتصميم شبكة خاصة بالعينات، وكذلك المحاكاة، ومجموعة أدوات الخدمات. وعندنا مجموعة أدوات فيها أدوات خاصة للتعامل مع الطبقات الإحصائية الجيو إحصائية. هيك احنا أخذنا فكرة عن صندوق أدوات التحليل الإحصائي الجغرافي بالإضافة لجميع هدول مجموعات البيانات. أما بالنسبة لشرح الأدوات، أيضا يفضل قبل قراءة معلومات هذا الموقع من خلال شرح الأدوات الأرك تول بوكس، يفضل قراءة ملاحظات مهمة. بنروح على أيقونة البحث وبنكتب مقدمة المرحلة الثانية، بيظهر عندنا مقال مقدمة المرحلة الثانية للتعلم على برامج الأرك جي اس ب3 مراحل. ندخل على أول مقال الخاص المطلوب فيه. في هذا المقال موجود عندنا ملاحظات مهمة جدا، فإحنا يجب قبل قراءة المصطلحات اللي تم ترجمتها من اللغة الإنجليزية إلى العربية قراءة هذه الملاحظات.
كلمة معلم أو معالم اللي هي المقصود فيها الفيتشرز تعني ظواهر الجغرافية. طبعا شو المقصود بالفيتشرز أو المعالم؟ مثلا احنا في عنا طبقة شوارع فيها 20 شارع أو طريق، كل طريق يعتبر ميزة أو معلم أو فيتشر أو ظاهرة جغرافية. كذلك فئة الميزة الفيتشر كلاس، إذا كلمة فئة الميزة يعني الفيتشر كلاس يعني الطبقة داخل قاعدة البيانات الجغرافية. طبعا بتكون تتكون من مجموعة من المعالم أو الفيتشر. طبعا الطبقة داخل قاعدة البيانات الجغرافية أو الداتا سيت بتكون باسم فيتشر كلاس، أما إذا كانت لوحدها بتكون شيب فايل. السمة أو السمات، وين ما احنا بنشوف كلمة سمة أو سمات مقصود فيها الاتريبيوت تيبل، جدول البيانات. لمين؟ للمعالم والميزات والظواهر الجغرافية الفيتشرز. كذلك كلمة النقطية أو البيانات النقطية اللي هي راستر داتا، والبيانات المتجهة اللي هي الفيكتور داتا. كذلك أي بيانات أو أي نوع من البيانات بتكون مضيوفة داخل جدول المحتويات التيبل اوف كونتنت. في عنا في الارك ماب مربع أو واجهة اسمها تيبل اوف كونتنت. أي طبقة بتكون موجودة عندنا هون بتكون اسمها لاير. إذا بعد قراءة هذه الملاحظات المهمة أنا بقدر أميز الترجمة بين اللغة الإنجليزية واللغة العربية. إحنا بنروح بناخذ مثال على أي أداة موجودة عندنا. مثلا نختار مجموعة الأدوات الخاصة بالخدمات، بنروح على الأداة سبست فيتشر مثلا، بفتح عنا هاي الأداة، في عنا نص بيحكينا عن وصف وشرح عن هاي الأداة أو شو المقصود فيها. إحنا بنقوم بنسخ أو بتضليل الاسم، ومن ثم على الكيبورد كنترول سي بنرجع على الموقع وعلى أداة البحث وبنكتب اسم الأداة، نضغط على انتر. طبعا موجودة هاي الأداة شرحها مع أكثر من أداة. كيف إحنا بدنا نوصل للأداة المطلوبة تحديدا؟ أول خيار من البحث نضغط على أول مقال، بيفتح عنا هاي الصفحة. موجود عنا التنقل السريع، بنختار الأداة المطلوبة. في عنا أول أداة وثاني أداة وثالث أداة اللي هي المطلوبة، بنضغط عليها بنقلنا مباشرة على هاي الأداة. طبعا في عنا صورة عن واجهة الأداة بالإضافة للمدخلات الخمسة. لو رحنا على الأرك ماب موجود عنا 1 2 3 4 5 5 مدخلات، هم نفسهم هون موجودات بهاي الصورة. كذلك موجود عندنا مسار للأداة، وين موجودة هاي الأداة في مجموعة أدوات الخدمات بالإضافة لصندوق التحليل الإحصائي الجغرافي. أنا هيك عرفت وين مسار الأداة. بالنسبة للوصف، لو رحنا على الأرك ماب الوصف موجود عندنا هون باللغة الإنجليزية، تم ترجمته باللغة العربية. تقوم هاي الأداة بتقسيم مجموعة البيانات الأصلية لقسمين: جزء يستخدم لنمذجة الهيكل المكاني، يعني نموذج بتعمله وإنتاج السطح السيرفيس، والقسم الثاني بقوم بمقارنة السيرفيس المخرج ويقوم بالتحقيق من صحته. هيك احنا عرفنا وصف الأداة. كذلك جميع المدخلات بنقوم، إذا احنا مش عارفين كيف ندخل أو نتعامل مع هاي المدخلات، بنقوم بقراءة المدخل المطلوب، وهيك احنا فهمنا وصف أي مدخل. كذلك أعزائي المشاهدين والمتابعين، أي شخص بواجه مشكلة في أي مدخل أو بأي شيء بخص الأدوات بإمكانه ترك تعليق. ننزل أسفل المقال في عنا قسم التعليقات، نكتب إحنا هون أي تعليق بتحدث عن أي مشكلة أو أي مدخل معين غير معروف. بعدها سيتم الرد، وهيك إحنا بنكون فهمنا الأداة بالشكل المطلوب. كذلك أعزائي المشاهدين، لو رحنا على الأرك ماب من خلال موقع JS4We احنا بنقدر نستعلم على اي اداة موجودة داخل اركتول بوكس، ومش بس صندوق ادوات التحليل الاحصائي. مثلا لو اخذنا على سبيل المثال ال 3D Analyst Tools، رحنا على اي اداة احنا مش عارفين شو المقصود فيها. مثلا احنا بدنا الاداة، الاداة سكايلاين، ندخل عليها ونروح بكتابة، بنقوم بتضليل اسم الاداة، نعمل كنترول سي، وعلى الموقع على ايقونة البحث بيظهر عندنا خيارات السكاي لاين اللي هي المقصود فيها الأفق. بندخل عليها وبنقرأ جميع مدخلاتها والوصف تبعها. طبعا هاي موجود عندنا 20 مدخل. لو رحنا على الصورة هاي في عندنا 20 مدخل، وعلى الارك ماب جميع هدول المدخلات عددهم 20 معامل أو 20 مدخل. أي واحد من هدول المعامل بدي أفهم شو المقصود فيه، بنتقل على رقم هذا المعامل وبقوم بالقراءة، فهيك أنا فهمت شو المقصود في هذا المعامل. ايضا اي استفسار او اي مشكلة بتوجهوها في اي اداة
بنفس الطريقة بننزل إلى الأسفل على قسم التعليق، وبنكون بإدخال التعليق وإرسال الاستفسار لحل أي مشكلة. إذا هذا الموقع موجود فيه شرح جميع الأدوات الآرك تول بوكس، من صناديق، من مجموعات أدوات، من أدوات جميعا. وبتمنى من الجميع أخذ فكرة كيف يكون باستخدام موقع JS4V لشرح أي أداة موجودة داخل الآرك تول بوكس. وشكرا على المتابعة، والسلام عليكم.